الاخوان، هاد الدخان هذا اللي كتشوفوه هكذا، شوفوا شوفوا الدخان بيض هذا. كسير يا ولدي، كسيري مليح. شوف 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 الدخاخن، شوف بلاتي ري ري. شوفوا الاخوان الموتور كي كيدير، شوفوا هنا معايا. accélérer بلاتي، ري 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 ري. في هذه الحالة الاخوان غادي نمشيو لل diagnostic، غادي نشوفوا les codes défaut تاع ال diagnostic هما الاولى. تبع معنا خويا العزيز la vidéo، غادي نوريك شي حاجة اللي تقدر تصاوبها غير راسك خويا، غير راسك تصاوبها في دارك. تبع معايا اخويا العزيز. انتم الاخوان بعد ما درنا diagnostic قال لك contrôler système recyclage des gaz، وهنا قال لك actionneur de recyclage du gaz. هذا شنو ال défaut اللي عندنا؟ اروح نوريكم ال défaut اللي عندنا الاخوان شنو هو. اروح نوريكم. غادي نجيو نحيد كروشيات هذو الاخوان، راهم شوية قاصحين. ها هي، ها هي حيدناها. ها المشكل فين عندنا، شوف شوف معايا هذا من غادي نتوشي به لاصق الاخوان. ها هو دابا عطل، ها هو عطل. accélérer ولدي دروك، سكتو démarrer، سكتو démarrer، démarrer، accélérer. شوف معايا الدخان اخويا، ها شوف معايا الدخان، ها هو راه ينقص الدخان. accélérer عاود، صافي. يلا الاخوان بارطاجيو هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، تبارك الله عليكم.